join me in my morning routine يا لما عندي سنبت نقويو كم تخلق زي زقورو عند حتى ويزر تصبق كوينو I go out walk تحزز العور شجر pollen season سلسخونا I have to cover myself ولا irrespective of عور معد حلوون pollen سلسخ شجر أنا مالتيو بزخونا يا ناي نخدلو تريل يبدي حريتر يوز اللهم سبات كلوم حزام واكس قبرلو قلقلينا ونجوق نقبرلو بوتا ايو عاي ريكريشن سيناريو ام ندري يوز اللهم بيسبول فيلد الله فوتبول سوكر فيلد كل عينت مالتي ناي اتلتيكس سينر الله ناي باسكتبول arena law. So this is like pretty close enough to the Novroli area. بزخانة انتايت ناي لايف ستايل ويكا سلف كير زملكت again تا تيم كالصاليتي هتكون مالتيو أما عالت نقورو just ولا ناي توسن دقائق walk ناي توسن دقائق أبدأ قوس يا خال just fresh air متنفس نتعنانا صبو تعنانا انت بالفيزيكال تعنا له ناي أمورو تعنا له mental health نولا so نخلت يزدقم so ايتسنافو سنبت قلقلينا يا بطاقة بيت خرستيانات النبر بيت خرستيان كيدنا فطارينا بمسقانينا سلف كير نقبر so نسو ناي أمورو مس فطارينا نقبرو ناي connection higher level self care يو قلقلينا أو قزانا خوينا تصلوت بمقبار قلقلينا عيو صراحة ونزبحال هلو سنبت زي يعرفنا قلقليو so نفس صراحة ونوفر لنا so التفلالي عينة كونتاتي زلو مالتي يبدأ كسابات عدل زلو بفلاي أبقزا قدام سنبت زي يسرح سبقن كم زي عينة عدل تطعيمو ناب تسوق مقبار انتس جوج مقبار انتس كالوت فيزيكال اكتيفيتي نفسنا زنقاس عصلو زرهولو مقبار بعيني طعنا انت الرأخلو صبو ينخلو فيزيكال هيلز از ويل از منتال هيلز محياش تقوم الله مالتي so دي امل اختي كم حلال فيه ذا فيديو اللي عيا انا ما علي طرح خيونس تمل اختي نعاخاتكم انت بصحكم يا وزنيو طقمي تخافلت انه تكونيو زارب زلهم مالتي من البات مسألة حيزة تمالي هورايزن فري ميديا مسوي زرو ماريماويت بزعوا بروستيت كانسر واقعنا نيرنا وتات I think بزح زتقم حواريثات الله بفلاي دق تبعتي 4-5 عند عباب تخونكم تقراياويان إثيوبياويان كالوت أفريكاويان you know PSA screening ويكعناي بروستيت كانسر screening كبروا عن 5 عامتكم جميرو بتعام تقامي so دك أنستيون صوتكن نبوتاتكن نودات حواتكن يا معرا مزخخر خد قبرة لم يقبر عن 5 زمن الأسم مو PSA prostate cancer screening ذي قبرت اليو يا I think زم عدوزي تقام يو خبل يدلي so نسا خيتر الساع مسؤولات حيزو عدنا ون من البات نشتي after peace يكع سلاموي ناي سبات كونتاتون بعلو ناي سلف كير أكالن ديو شغلات اليو سلام يهلون زبل فرحتات دنقازتات اندحر اليو زفاطرونا يا أمرو صقام الله so نعوون you know مفتحيو حدا من رقاقا أي بتوصل درجة خال عيقن
እንታይ ዝበሃል ቅዱስ ተሳታፋይ ምዃን ኣብ on the fence ወይ ከዓ ኣብ ደረት ኮይንካ ምማዕደውን ቆዛምን ምዃን ኣየዋፅን ምክንያቱ ዘምፅኦ ለውጢ የብሉን እቲ ጉድኣት እንተመፅእ ከሎ ከዓ ያው ሓዊሱ ንኩሉ እዩ እቲ ጉድኣት ሶ እንታይ ይብሉ ካብ ምዝራብ ደጋዝማችነት ይተርፍ ይብሉ ወለድና ከይተዛረብኩም ብምዝራብኩም ክመፅእ ዝነበረ ለውጢ ዕድል ዘይምሃብ ዘምፅኦ ሽግር ኣሎ ብፍላይ ትምህርቲ ቆፂርኩም ኣብ ዓበይቲ ዓድታት ትነብሩ ኣብ ዓበይቲ ኢንስቲትዩሽንስ ትሰርሑ ሰባት ፀፀግዕኹም ሒዝኩም ስቕ ካብ ትብሉ ፀፀግዕኹም ሒዝኩም ድሓር ነገራት ምስ ኮኑ እዚባ ዘይኮነ ከምዚባ ዘይኮነ ማንዴይ ናይት ኮርተር ባኪንግ ይብሉ ኣሜሪካውያን ዋሪፍ ወደን ናብ ዝብል ካብ ትኸዱ ሕዚ ትዕድል እናሃለወኩም ክመሓየሽ ዝግብኦ ተትሕብሩ ክምከር ዝግብኦ ምኽሪታት ትመኽሩ ፅቡቕ እዩ ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ ንወቐሳ ኣይኮነን ኣድላይ ስለ ዝኾነ እቲ እዋን እዚ ዝጠልብ ስለ ዝኾነ እየ ዘልዕሎ ዘለኹ እሞ ያው እዚኣ ኢለ ወድሓንኩም ክብረት ይሃበለይ ስለ ዘዳመፅኩምኒ ቻው